اليوم رح نتعلم نعمل أطيب وأسهل براونيز بالمايكروويف بدقيقة واحدة، ومليانة شوكولا، ورح تكون فادجي مثل ما شايفين بهيدا الشكل. تابعوني للآخر لتعرفوا سرها لحتى نعملها بطريقة غير شكل وأكيد بدون استعمال البيض. خلونا نشوف كيف رح نحضرها واعطوني رأيكم فيها بالآخر. خطوة رح أعملها، رح أحط قطع شوكولا حوالي 30 جرام أو تقريبا ملعقة ونص من الشوكولا المبروش، وبنصحكم تصغروا القطع فيه لحتى يسوح معنا بسرعة. وراح أحط معه حوالي 20 جرام من الزبدة أو ما يعادل ملعقة ونص. رح حطهم مع بعض هلأ بالمايكروويف بس لحوالي 15 ل 30 ثانية لحتى شوي يبلشوا يدوبوا، لأنه نحن رح نكفي تدويبهم سوا. هلأ من بعد 30 ثانية بالمايكروويف مثل ما شايفين ما دابوا على الآخر. هلأ رح نكفي تدويبهم سوا. رح ضيف فوقهم السكر ملعقتين كبار، وطبعا كل مقادير الوصفة رح تلاقوها تحت الفيديو بصندوق الوصف. هلأ رح نحرك، شايفين كيف دابوا كلهم بسهولة. رح حرك كتير منيح. حارجع ضيف الحليب معلقتين، حوالي معلقة ونص من الحليب السائل بدرجة حرارة الغرفة. بحرك كتير منيح. برجع بضيف الطحين يلي هو 4 ملاعق ونص كبار، وكمان رح ضيف فوقها رشة صغيرة من الملح بس لتعديل الطعم. هلا رح حرك كتير منيح بهيدا الشكل. من بعد ما حركنا كتير منيح واختلطوا معنا بهيدا الشكل، رح شيل الشريط ورح اخد علبة صغيرة مربعة ورح احط فيها ورقة زبدة بهيدا الشكل، ورح فضي هالخليط الغير شكل بالعلبة يلي رح نفوتها على الميكروويف. ورح نمدها. ما رح تاخد معنا كتير وقت بالميكروويف، مجرد من دقيقة لدقيقة و15 ثانية، عشان مثل ما شايفين هي رقيقة وما بدها كتير وقت بالميكروويف. كتير طيبة هيدي الوصفات، خاصة إذا إجا على بالنا حلو فجأة وما بدنا نجيب شي من برا. هلأ صارت عنا البراونيز جاهزة، بس راح احط عليها، انا محضرة هون شوية قطع شوكولا كبيرة بس مجرد هي للتزيين وللطعم. راح احطهم بهيدا الشكل. طبعا هيدا الشي اختياري، فيكن تخلوها بلا قطع شوكولا بس هي اطيب مع قطع. هلا هيدي العلبة صارت جاهزة انه تفوت معنا على الميكروويف. رح احطها بالميكروويف لمدة دقيقة، بس ما تخبزوها كتير لانه ما بدنا اياها تنشف مثل الكيك. رح احطها دقيقة ومن بعدها بتشوفوها، اذا بدها شوي صغيرة بنحطها ماكسيموم 15 ثانية وبس. من بعد ما حطيتها دقيقة بالميكروويف صارت عنا بهيدا الشكل. شايفين كيف صارت مثل البراونيز اللي بنعرفها عادة، بس ما رح شيلها هلأ من العلبة، رح اتركها ترتاح حوالي 10 دقايق ربع ساعة منشان نقدر نتحكم فيها لحتى تكون تماسكت اكتر. بعد ما ريحناها حوالي ربع ساعة تقريبا، صار فينا نشيلها من العلبة بكل سهولة بهذا الشكل. بس حابة ارجيكم قد ايه سهلة نعملها بالبيت. شايفين؟ حبيت بس قصة عشان ارجيكم قوامها كيف. شايفين قد ايه فudgy من جوا ومليانة شوكولا.
شايفين شي غير شكل. بنهاية الفيديو بتمنى تكونوا حبيتوا الوصفة لليوم، ويا ريت بتجربوها وبتعطوني رأيكم فيها بكومنت أسفل الفيديو. ويا ريت إذا بعد ما اشتركتوا بالشانل تعملوا سبسكرايب ولايك، وإذا عندكم كمان تعليقات. وما تنسوا تعملوا شير لأصحابكم، لأنه أكيد رح يحبوا هالنوع من البراونيز السريع والغير شكل. وكمان ما تنسوا تعملوا لي فولو على الانستغرام. كل شي موجود بصندوق الوصف، رح احطلكن اياه تحت الفيديو. وانا بشوفكن بوصفة بعد اطيب واطيب. ميرسي.